رائع، شلون نشوف الوضع؟ اهلا وسهلا بقناه الفلوجه الحبيبه، حياكم الله من البصرة الحبيبه، ام الطيب والكرم. حدث تاريخي مبهر متعوب عليه. اليوم جينا مؤازره رغم المطر والبرد، جينا مؤازره المنتخب الوطني العراقي. اتمنى لهم كل التوفيق واملنا بهم كبير اليوم، واكيد يعني good luck للفريقين، واللي ما فاز نقول له hard luck. احنا هسه 1-0، هسه ما قدرت اوصل المدرجات الصراحه، ما دا اشوف. فان شاء الله يا رب اتمنى لهم التوفيق، وقلبي يعني جاية بكل مشاعري. الاجواء رائعة اليوم، التنظيم نشوف رائع. لا تجين على التنظيم بعد، ما يصير ما يصير بيجات. هذا التعليق انا حافظه، لا دقيقه، ما يصير تحكين على التنظيم. اليوم شنو توضحين هذا؟ خلي توضح لنا. عيب، عيب، انت عراقيه، انت عراقيه، تعرفين العيب okay بس الكاميرا مفتوحة يا حبيبي. شنو موضوع اللي هذا التعليق اللي اثار؟ التنظيم عالمي، التنظيم عالمي، والبصرة عالمية على راس كل واحد، البصرة عالمية وكسرت كل واحد، تمام؟ البصرة عالمية.